السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث ثانوي. أهلا بيكم، رجعت لكم تاني مع رواية أو قصة Great Expectations أو توقعات عظيمة. ومعنا النهاردة Chapter 3. وطبعا زي ما احنا عارفين وقفنا في Chapter 2 لما بيب راح لبيت مس هافيشام وقابل هناك ستيلا، وكانت بتعامله معاملة مش لطيفة خالص. وبعدها راح قابل جو اللي هو كان جوز اخته في مطعم كده على الطريق. وهناك لقى واحد ومعاه المبرد اللي كان بيب اداه للمسجون في المستنقعات في اول القصة خالص. وساعتها ادرك بيب ان الراجل ده قابل المسجون ده، وحس ان في خطر هيحصل او في مشكلة هتحصل بسبب الموضوع ده. هنعرف دلوقتي بقى ايه اللي حصل. ناخد الكلمات الأول. حانة أو فندق صغير قلنا اسمها إن، عملة معدنية. كاين تيك أوت يعني يخرج. راب يعني يلف، الدبليو لما بيجي بعدها ار الدبليو ما بتنطقش، يبقى اسمها ايه؟ راب يعني يلف أو يغلف. immediately يعني في الحال أو مباشرة. shelf يعني رف. remain يعني يظل أو يبقى. gloomy يعني كئيب أو متجهم. relatives يعني أقارب. dark haired يعني ذو شعر داكن. on the stairs يعني على السلالم. behave yourself يعني أحسن التصرف، تأدب يعني. walk up the stairs يعني يصعد السلم أو يطلع السلم. dining room غرفة الطعام. table cloth اللي هو المفرش. cloth معناها قماش، اللي هو المفرش يعني بتاع الترابيزة. wedding celebration يعني احتفال بالزفاف أو احتفال الجواز. covered with يعني مغطى بيه. spiders webs يعني شبكات العنكبوت. pale skin يعني جلد شاحب. fair hair يعني شعر أشقر. send حد away يعني يطرد حد أو يبعد حد. on his knees يعني على ركبه. the boy was my age يعني الواد كان في نفس سني تقريبا. got a black eye يعني حصل له تورم في عينه. visits يعني زيارات. dusty يعني مطرب عليه تراب. dust اللي هي تراب. dusty يعني عليه تراب. apprentice يعني صبي او مبتدئ في حاجه معينه اسمها apprentice، اللي هو صبي المعلم يعني. apprentice. reward يعني مكافأة. pay for يعني يدفع لحد او يدفع لشخص يعني. apprenticeship اللي هو التدريب المهني او حد انك تدرب حد مبتدئ يعني. that's your lot يعني هو ده نصيبك. lot يعني نصيب. boss يعني زعيم او مدير. thoughts يعني افكار او معتقدات. thanks to يعني بفضل او بسبب. argument يعني جدال او مناقشة. خناقة يعني شدوا مع بعض في الكلام بمعنى صح. couldn't put my يعني ما couldn't bite my finger on يعني ما قدرتش اتعرف على حد. طيب هنا بقول لك when I realized that the man in the inn had met the convict I helped on the marshes. أول ما أدركت إن الراجل اللي إحنا قابلناه في في المطعم أو في الحانة اللي كان قاعد مع جو ده قابل المتهم اللي أنا ساعدته في المستنقعات، طبعا باب اللي بيتكلم. I wanted to take Joe away. كنت عايز آخد جو ونطلع نهرب بسرعة. Before we could go وقبل ما نقدر نمشي however the man took out a new coin. الراجل طلع عملة معدنية من جيبه. He wrapped it in some paper and gave it to me. لفها كده في حتة ورقة وادهاني. This is yours he said but be careful. قال له العملة دي ليك بس خلي بالك. Feeling frightened I took the coin and left with Joe. وانا خايف طبعا ومرعوب خدت العملة منه وطلعت مشيت مع جو. When we got home أول ما وصلنا البيت we realized that the paper wrapped around the coin was a pound note. كانت عملة من فئة الجنيه. الورقة اللي ملفوفة حوالين العملة دي كانت جنيه، يعني هو حاطط العملة في جنيه. Joe went back to the inn immediately to try to find the man and return his note to him. جو طلع بسرعة على الحانة عشان يدور على الراجل ده عشان يديله الورقة دي تاني. However the man had left. ولكن الراجل ده كان ساب الحانة ومشى. Mrs. Joe put the pound note on a shelf where it would be safe and there it remained. خدت الجنيه ده حطته على الرف عشان يبقى في أمان وفضل محطوط مكانه. On my next visit to Miss Havisham's house لما رحت بقى بيت مس هافيشام تاني مرة Stella took me into a gloomy room. خدتني على أوضة مظلمة كده where three ladies and a gentleman were waiting. كان فيها 3 ستات وراجل قاعدين في الأوضة مستنيين. They were Miss Havisham's relatives. كانوا قرايب مس هافيشام دي. سارة، جورجيانا، كاميلا and ريموند بوكيت. دول قرايب مس هافيشام اللي كانوا في الأوضة. and they had also come to see her that day. وهم كانوا جايين في اليوم ده عشان يشوفوها هم كمان أو يزوروها.
A bell rang far away. في سمعنا صوت جرس بيرن كده من بعيد. Miss Havisham was ready to see me. Miss Havisham كانت جاهزة عشان تقابلني. Holding up her candle, Stella led me through the dark house. فستيلا قامت شايلة الشمعة بتاعتها وجت عشان تنور لي في البيت. طبعا زي ما احنا عارفين البيت كان ضلمة خالص، فجت تنور لي الطريق يعني عشان توصلني لها. Well boy, she asked, am I pretty? قول لي يا ابني، هو انا جميلة؟ فقال لها yes you are very pretty. انت جميلة جدا. قالت له why don't you cry? she asked looking unkindly at me. فبتقول له هو انت بتعيطش ليه؟ وبتبص لي كده بطريقة unkindly، يعني طريقة غير لطيفة او غير طيبة يعني. قال لها I will never cry again. فقلت لها انا عمري ما هعيط تاني. Just then ساعتها we met a large dark haired man on the stairs. ده ستيلا هي اللي بتقول له انت بتعيط ليه؟ قال لها انا مش هعيط تاني. ساعتها بقى واحنا طالعين على السلم كده قابلنا راجل كبير وشعره اسود على السلم. you are a neighbor I think he said. he asked. فبقول له انت واحد من الجيران يعني؟ فبيب قال له yes sir. ايوه انا واحد من الجيران. why are you here boy؟ انت بتعمل إيه هنا يا ابني انت؟ Miss Havisham asked for me. فبيب قال له Miss Havisham هي اللي طلبتني. I explained. Well, behave yourself. طيب ماشي. أحسن التصرف. This is not a place for children to play. ده مش مكان للأطفال يجوا يلعبوا فيه. He said before walking away. قال لي الكلمتين دول وهو ماشي كده. قال له خلي بالك ده مش مكان للعب يعني. I thought that he might be a doctor. قلت الراجل ده ممكن يكون دكتور أو حاجة. And I continued walking up the stairs. وكملت طالع على السلالم زي ما أنا. I soon found myself in Miss Havisham's room again. وبعدها على طول لقيت نفسي في أوضة Miss Havisham تاني. Everything was the same as before. كل حاجة كانت زي المرة اللي فاتت، مفيش حاجة اتغيرت. So فميس هافيشام أول ما شافته بتقول له إيه؟ Are you ready to play؟ أنت جاهز عشان تلعب يا ابني؟ فقال لها I don't think مدام أنا والله مش بيتهيألي مش جاهز يعني. I replied well do you want to work then؟ طب تحب تشتغل طالما مش عايز تلعب؟ فقال لها I said that I did. فبيب قال لها ماشي اشتغل. And she told me to wait for her in the dining room opposite. قالت له خلاص استناني في اوضه الطعام اللي قصاد اوضتها يعني. When I entered the dark room أول ما دخلت الأوضة الضلمة اللي هي أوضة الطعام دي I could see a long table laid with a tablecloth and plates. لقيت فيه ترابيزة سفرة كبيرة وعليها مفرش وأطباق. Prepared for a wedding celebration. الأطباق يعني الترابيزة متجهزة لحفل زفاف. But now it was dusty and covered with spiders webs. بس خلاص المفرش ده لسه مفروش زي ما هو من زمان يعني، فبقول لك بقى مليان تراب ومتغطي بشبكات العنكبوت. The room looked like it had been exactly the same for many years. الأوضة كان شكلها مقفولة على الوضع ده بقالها سنين طويلة. There were spiders and mice everywhere. كان في عناكب وفئران في كل حتة. I was looking around the room and watching the spiders when Miss Havisham came quietly into the room behind me. قاعد كده بتفرج على الفئران والعنكبوت اللي مالي الأوضة ده. فميس هافيشام دخلت بهدوء كده ورايا الأوضة. فبتقول له إيه؟ What do you think that is؟ asked Miss Havisham. فبتقول له إيه رأيك؟ تحذر فزر دي إيه كده؟ Pointing at a tall shape in the center of the table. وشاورت لي كده على شكل طويل في وسط الترابيزة. I went closer. فبيقول لك أنا قربت شوية. It's a cake. فبقول دي كيكة أو تورتة. بيب a wedding cake. تورتاية زفاف. mine. she went on. وقامت مكملة بتقول mine دي بتاعتي، كانت بتاع زفافي يعني. and now walk with me. تعالى بقى اتمشى معايا كده. she asked me to walk with her around the room. طلبت مني ان انا اتمشى معاها في وسط الأوضة. which we did for some minutes. فضلنا نعمل الموضوع ده لمدة كام دقيقة ماشيين في الأوضة يعني. until Stella and the buckets came in. لحد ما ستيلا والناس اللي كانوا معاها جم. They asked about Miss Havisham's health and wished her a happy birthday. سألوا على صحتها وتمنوا لها عيد ميلاد سعيد. But she sent them away. ولكنها أبعدتهم، قالت لهم اطلعوا بره. That wedding cake was brought here a long time before you were born. قالت له التورتاية بتاعت عيد الميلاد ديت جت هنا من زمان قوي قبل ما انت تتولد بوقت طويل. Miss Havisham told me. And everything is still here. وكل حاجة لسه محطوطة مكانها زي ما هي. She stood for a long time. فضلت واقفة كده فترة طويلة looking at the table. بتبص على الترابيزة. Then we returned to her dressing room and Miss Havisham told Stella and me to play. وبعد كده فضلنا واقفين فترة طويلة وبعد كده رجعنا تاني لأوضة اللبس بتاعتها وقالت لي أنا وستيلا إن احنا نلعب مع بعض. So we sat down to play games in her dressing room but
This time Stella refused to speak to me. فقعدت انا وستيلا نلعب مع بعض وهي تتفرج علينا، بس المرة دي ستيلا مرضتش تتكلم معايا، فضلت تلعب وهي ساكتة يعني. Finally في النهاية Miss Havisham asked me to return in a few days and allowed me to leave. بعدها ميس هافيشام قالت له خلاص قوم روح وتعالى لي كمان كام يوم كده، وسمحت لي ان انا امشي. ستيلا led me out of the house. ستيلا قالت لي يلا، وصلتني لحد ما طلعت بره. again put my food and drink on the ground and shut the door. قامت حاطه لي برضه نفس المره اللي فاتت، حطت لي الاكل والميه على الارض وقامت قافله الباب. alone in the garden وانا لوحدي في الحديقه I was surprised to see another boy looking at me out of the window. استغربت قوي out of a window لما لقيت ولد صغير قاعد يبص لي من شباك. he disappeared into the house واختفى جوه البيت، ما شفتوش تاني. and then came out into the garden to speak to me. وبعد كده طلع لي بقى، لف لي من الباب وطلع عشان يتكلم معايا في الحديقة. he had very pale skin and short fair hair. كان شعره، جلده كان شاحب قوي، بهتان كده، وشعره كان شعره أصفر وقصير. so in my mind I called him the pale young gentleman. فبيني وبين نفسي كده قمت قايل ايه، انا هسميك الواد الصغير الشاحب. hello who let you in he asked. اهلا، مين اللي سمح لك تخش البيت؟ طبعا الواد الشاحب هو ده اللي بيكلم بيب. فقال له ستيلا، ستيلا هي اللي دخلتني. قال له come on fight then، تعالى اتخانق معايا يلا. he said preparing to hit me، وهو بيستعد عشان يضربني. the boy was my age. الواد كان تقريبا في نفس سني but much taller than me، بس كان أطول مني بكتير. I ran at him hard and he fell over. فقمت طالع جري عليه خبطه وقام واقع على الأرض. he jumped up، نط وقف على رجليه. prepared to fight again، وهو بيستعد عشان يتخانق معايا تاني. so I ran at him again، فطلعت جري عليه تاني. this time he got a black eye. المرة دي كان عنده black eye، اللي هو كان متعصب يعني. he didn't seem to be strong and never hit me hard. ما كانش شكله قوي ولا حاجة وما خبطنيش يعني، هو الواد كان حاسس ان هو خلاص تعبان يعني. the fight continued for several minutes until the boy was on his knees saying you have won. كام دقيقة كده بعدها بنتخانق مع بعض لحد ما الواد ده قام نزل على ركبه وهبط بقى من كتر الخناق وقال له خلاص you have won، انت اللي كسبت. He was so brave that I felt sorry for him. الواد ده كان قوي يعني، كان شجاع جدا، فزعلت عليه بصراحة. فبيب قال له can I help، ممكن اساعدك؟ قال له no thank you good boy he answered. قال له لا شكرا، مش عايز منك مساعدة، انت ولد طيب. goodbye، الى اللقاء. I knew that it was time to leave. عرفت ساعتها ان ده خلاص انا لازم امشي دلوقتي. I didn't see the pale young gentleman at Miss Havisham's again. ما قابلتش الولد ده في بيت ميس هافيشام تاني. although my visits continued، على الرغم من ان زياراتي اتكررت ورحت لهم بعد كده اكتر من مرة، ولكني ما قابلتوش تاني خالص. nothing ever changed، مفيش حاجة اتغيرت. ميس هافيشام sat in her wedding dress. فضلت ميس هافيشام برضو بتقابلني بفستان الزفاف بتاعها in her dusty dressing room، في اوضه اللبس المطربه بتاعتها. ستيلا and I played games as she watched. وانا وستيلا برضو كنت على طول بروح العب انا وستيلا وهي بتتفرج علينا، معتاد يعني. and Miss Havisham asked if I thought Stella was pretty. وميس هافيشام سألتني انت تعتقد ان ستيلا دي جميلة؟ I always said yes، كنت دايما بقول لها اه. and Miss Havisham seemed happy with this answer، كان شكلها مبسوطة بالإجابة دي. Mrs. Joe اللي هي طبعا أخته اللي احنا قلنا ما بيطقهاش عشان كده ما بقولش عليها أختي and Uncle Plumblechuck had been talking about the same thing ever since I had started to visit Miss Havisham. أختي ومستر بلامبلتشوك كانوا دايما بيتكلموا في نفس الموضوع من أول ما بدأت إن أنا أروح بيت ميس هافيشام ده. They were sure that she wanted to give me all her money. كانوا متأكدين إن هي عايزة تورثني فلوسها كلها. And they wanted my visits to continue. كانوا عايزين نكمل، روح يا ابني روح لهم تاني لحد ما يدوك لحد ما الست ديت إيه تقتنع بيك وتديك فلوسها يعني. What will you be when you grow up, Pip? She asked one day. ميس هافيشام بتسألني في يوم من الأيام، هو أنت لما تكبر هتبقى إيه يا بيب؟ I'm going to become Joe's apprentice and learn to be a blacksmith, I said. فقال لها أنا هبقى الصبي بتاع جو الحداد، وهبقى حداد لما أكبر في يوم من الأيام. Then tell Joe to come here at once, she replied. قالت لي خلي جو يجي لي هنا حالا دلوقتي. When Joe came with me on my next visit، في الزيارة اللي بعدها خدت جو رحنا. Miss Havisham gave him a large bag of money، ادت له شنطة كبيرة مليانة فلوس. Pip will become your apprentice now.
قالت له بيب هيشتغل الصبي بتاعك من دلوقتي. She said he's a good boy and this is his reward. هو ولد كويس ودي المكافأة بتاعته. The money is to pay for his apprenticeship. الفلوس دي عشان تعلمه بيها يعني. But that's your lot. وده نصيبك. This is all you will get from me, Mr. Gargery. وده نصيبك وده يعني دي الفلوس الوحيدة اللي هتاخدها مني. Shall I visit you again, Miss Havisham? I asked. فبيب بيقول لها ممكن اجي ازورك تاني؟ قالت له no. ما تجيش تاني. Joe is your boss now. جو هو الزعيم بتاعك دلوقتي او الرئيس بتاعك. Stella, show them out. وري لهم الطريق، طلعيهم بره يا ستيلا. And so my apprenticeship with Joe began. وبدأت ساعتها مرحلة تعليمي الحدادة مع جو. But I had changed. بس أنا اتغيرت عن الأول. I no longer wanted to be a blacksmith. Now I was ashamed of my home and my family. ما عدتش عايز أبقى حداد وبقيت دلوقتي خجول من بيتي ومن عيلتي. Stella was often in my thoughts. ستيلا كانت دايما بتيجي في أفكاري، كنت بفكر فيها كتير. Although I didn't see her anymore. مع إني ما قابلتهاش بعدها. I was sure that she didn't like my position in life. أنا كنت متأكد إن هي مش عاجبها مكانتي في الحياة. So I continued my education and worked hard. فكملت تعليمي وكنت بجتهد في شغلي. This was largely thanks to Betty, who gave me lessons and taught me as much as she knew. وده طبعا كان كله بفضل بدي اللي احنا قلنا حفيدة المدرسة بتاعته في مدرسة القرية اللي علمتني كل حاجة ممكن تقدر عليها. Although she was older than me, Betty was my friend. وعلى الرغم من ان هي كانت اكبر مني في السن ولكنها كانت صديقتي المقربة. About a year after my apprenticeship with Joe had begun. وبعد ما بدأت تعليمي مع جو حوالي سنة. I asked Joe for an afternoon's holiday. قلت له سيبني بقى اخد اجازة النهاردة بعد الظهر. So that I could visit Miss Havisham and thank her for helping me. عشان اقدر ازور Miss Havisham واشكرها على مساعدتها ليا. When Orlick, Joe's workman, صاحب الشغل بتاع جو كان اسمه Orlick, heard that I was going for he was very angry. لما عرف ان انا همشي كان زعلان جدا متضايق. He didn't think it was right that I should have an afternoon's holiday. قال له لا ما ينفعش تديله اجازة، ده غلط. While he couldn't have one too. ده كان شغال معاه workman، كان عامل مع جو في الورشة بتاعته. فقال له اشمعنى بقى بيب هياخد اجازة وانا لا، انا عايز اجازة انا كمان. I didn't like Orlick. ما كنتش بحب Orlick ده. He was large and slow. كان تقيل وضخم وتقيل في الشغل. And he often tried to make my life difficult at work. وكان بيحاول دايما يخلي حياتي صعبة في الشغل. An argument began between Orlick and Mrs. Joe. وبدأت خناقة بين Orlick ومسز جو اللي هي أخت بيب ده. Who wanted me to see Miss Havisham again. هي عايزاني اروح ازور مس هافيشام تاني. هي طبعا مش حبا فيه ولا حاجة. هي قالت له روح يا ابني يمكن ربنا يكرم بأي قرشين منها يعني. In the end وفي النهاية جو had to stop them. جو اضطر يوقفهم. But there was something strange about Orlick. بس كان في حاجة غريبة في Orlick. But I couldn't put my finger on what it was. بس ما قدرتش افهم او اعرف ايه هي الحاجة دي. يعني كان في حاجة غريبة بس مش عارف ايه هي الحاجة دي. نيجي بعد كده بقى على التدريبات بتاعة chapter 3 من الكتاب بتاعنا صفحة 478. أول حاجة بقولك don't be rude and yourself. طبعا إيه behave yourself، أحسن التصرف. There was a bad storm and my flat was، كان في عاصفة and my flat was إيه dusty يعني مطربة أو مليانة تراب. Before being a famous mechanic he was an apprentice يعني متدرب أو صبي زي ما قلنا. The salesman is a present with colorful paper. طبعا wrapped يعني غلف الهدية بأوراق ملونة. I asked my friend to A out of his neighborhood. تبقى lead out of his neighborhood إن هو يرشدني للخروج من neighborhood اللي هو الحي بتاعه يعني. طيب then when they got engaged the fiancé اللي هو الخطيب يعني chose a nice، اختار ايه nice ring خاتم. Ina is the governorate in which I lived and grew up اللي اتربيت فيها وكبرت فيها يعني. When we entered the old house it was full of spiders full of webs ليه يعني full of على طول spiders webs اللي هي شبكات العنكبوت. Sal was my cousin. سلوى بنت عمي. This means that she is one of my relatives أحد الأقارب. The old roof was with huge wood poles. يبقى was held
كان hold يعني يحمل، held يعني كان متشال أو كان محمول على أعمدة خشبية. Marriage ceremony and the meal or party that follows is a wedding. wedding ده اللي هي إزالة الحشائش الضارة، أمال دي wedding اللي هو الزفاف. To eat means to give something to someone because they have done something good or helpful or have worked for it. يبقى to ايه reward، انك تكافئ حد معناه انك تديله حاجة عشان يشتغل عندك او عمل لك شغلانة. طيب بعد كده بيقول لك ايه a member of your family is called a relative، برضه احد الاقارب، عضو في عيلتك او فرد من عيلتك. means having a skin color that is very white or whiter than it usually is. طبعا اللي هو ايه pale شاحب. A number of people عدد الناس or things that is more than a few but not a lot means ايه several عديد، اللي هو مش كتير قوي مش قليل قوي. several means dark especially in a way that makes you feel sad، اللي هو ايه gloomy، اللي هو كئيب او مظلم بس ضلمة كئيبة زي ما قلنا يعني. someone who works for an employer for a fixed period of time in order to learn a particular skill is called، لو بيشتغل عند حد لفترة من الوقت لحد ما يتعلم مهنة أو حرفة، طبعا اللي اسمه إيه apprentice اللي هو متدرب أو صبي زي ما قلنا. to a means to put paper or cloth over something to cover it. يبقى to wrap إنك تغلف حاجة، هو إنك تحط عليها ورقة أو قماش عشان تغطيها. someone especially when they could do better تبقى opportunity يعني فرصة. A situation in which two or more people disagree often angrily is ايه قلنا طبعا اسمه ايه argument يعني خلاف او مناقشة حادة يعني. طيب كده يكون خلص chapter 3. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وانتظروني ان شاء الله في chapter 4. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.